اجي دوزو معايا اطول سفيره مع جوج ديال الاطفال، bébé صغيرة وحده طالعه في 6 سنين. هنايا وصلنا للمطار، بدينا من القطار، خديت ال train للمطار. وهنايا كنحاول نرتاح شوية حيتاش مع جوج ديال الاطفال واخا ما ديري حتى مجهود غادي توصلي سخفانه. وهنايا كنحاولوا نسترخاو. المهم بلي المطار ديال كازا تبدل شوية، داروا فيهم بعدا هاد الكراسة تقدروا ترتاحوا شوية. وهنايا ممر السعادة اللي كيفرح اي واحد. المهم وصلت الوقيته ديال الطيارة ديالنا، وهنايا الطيارة قلعات صافي. الوجهة الاولى هي تركيا. تركيا غنجلس فيها غير نهار واحد باش نرتاح حيت عندي bébé، ما نقدرش ندير escale في escale، غادي نتعذبوا بزاف. المهم هنايا وصلنا في تركيا، كنت واخده فيها غير نهار واحد باش نقدروا نرتاحوا ونعسوا شوية باش نكمل الرحلة ديالي اللي هي ماشي تركيا، حتى نقولها لكم في ال part 2. المهم هنايا كنا وصلنا لتركيا، راه غادي تبان لكم من الطيارة. وصلنا في الصباح بكري، ركبنا في الليل ووصلنا في الصباح بكري. ومن بعد واحد التكرفيصه في المطار، من وصلنا لتركيا خدينا المترو. راه يمكن لكم تاخذوا المترو، بالنسبة للناس اللي كتسول على transport راه كاين المترو لتحت. ونزلنا في هاد البلاصة. هاد البلاصة صراحة كانت زوينة بزاف، I think سميتها كاراكوي بحال هكا. المهم جينا هنايا ارتاحوا شوية لان vraiment عيينا، يعني دوزنا الطيارة الليل كامل وصبحنايا في تركيا وتعطلنا شوية في المطار، donc كنا عيينا بزاف، كنا ضروري نتريفريشاو. انا راجلي كان كيضحك عليا، فخدينا limonade وسيميت هكا غير باش نقدروا ناخذ شوية ديال l'énergie ونفيقوا شوية. ومن بعدها ركبنا في هذا ال bateau هذا باش نمشيو للوجهه ديالنا. donc خدينا المترو ودابا خدينا هاد ال bateau. كانت الاجواء صراحة زوينة فيه، صراحة تركيا فيها الاجواء زوينة خاصة، هذه ماشي اول مرة ليا فيها، donc توحشت الاجواء ديالها صراحة. Donc هنايا كنوريكم شوية ديال المناظر. وهنايا صافي وصلنا للوجهه ديالنا بعد عناء طويل، اللي ها هي هنايا تقسيم، غادي يعرفوها الناس اللي déjà كيمشيو لتركيا. كان في تركيا الصهد بزاف، ما عرفتش الصهد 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 بزاف، فقلنا علاش ما ناخدوش هذا سميتو ice cream، انا والفنكوجه هكا نتبردوا شوية. ونتلاقاو في ال part 2 باش نكمل لكم كيفاش خوا بينا ال booking اللي كنا مبوكيين.